عمرك فكرت إزاي فنجان قهوة صغير ممكن يصحيك كأنك شربت بطارية؟ طب لو فعلا بيفوق، ليه ما تشتركش بسرعة؟ علشان اللي جاي محتاج تركيز أكتر من قهوتك. ليه بنفوق لما نشرب قهوة؟ هل الكافيين فعلا بيزود طاقتنا؟ ولا احنا بس بنوهم نفسنا علشان نكمل يومنا؟ الحقيقة إن جوه دماغك في مادة اسمها أدينوسين، ودي كل ما بتفضل صاحي بتتراكم، ولما توصل لمستوى معين مخك بيبدأ يقولك نام بقى. الكافيين بيدخل هنا بدور البطل ويروح قافل مستقبلات الأدينوسين، فمخك يفتكر إن مفيش حاجة تعباه ويفهم غلط إنك لسه صاحي وفايق، بس الحقيقة بطاريتك بتفضى وإنت مش حاسس. يعني القهوة مش بتديك طاقة، هي بس بتمنع جسمك يحس بالتعب. ولو الموضوع شدك، في كتاب رهيب اسمه لماذا ننام، هيخليك تراجع علاقتك بالقهوة من أول وجديد. ولو حابين أشرحه قولولي وأنا أصوره وأنا صاحي فعلا من غير قهوة.